سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ هانيين الامور؟ كلشي هو هذاك. نتمنى يا ربي نلقاكم هذا الفيديو على خير وبخير. المهم معكم اختكم جميلة شرح ملح. دوزي يا اختي معايا، مرحبا بك. اليوم غادي نوجدوا واحد الصوبه، ماشي صوبه، المهم هي بحال الحريره، التشيشه. كاين اللي كيقول لها التشيشه، كاين اللي كيقول لها البلبوله. المهم هي واحد الطريقة مزيانه كتجي زوينة بزاف. المهم هانتي معايا اختي. ها هي اختي، انا درتها هنايا في الماء باش تفزك. دابا نوري لكم كيفاش دايرة. المهم هنايا عندنا الدجاج. الدجاج راه غندير غير المرقه ديالو. عندنا هنايا كرافس. المهم غير من فيديو هو يتقطع ليا. المهم عاودت الفيديو معاكم. المهم ها هنايا غير الرجيلات ديال الدجاج وكرافس والبنه ديال الكنور ديال الدجاج. المهم هانتي معايا اختي. اختي جمعي راسك اختي، تقدي معايا اختي، يلا اختي. المهم اختي غنحيدو هاد الرجيلات ديال الدجاج، غنعملوهم هنايا. جميلة صلاة عندي هي وكرافس. البنات غادي ندير معاها خيزو، راني حكيت واحد خيزوه carotte، راني حكيتو باش غنديرو معاها. المهم ها هي غنديرها هنايا. المهم ها نتوما خوتي غندير معاها خيزو تا هو. دابا غادي نخليها. المهم البنات ها هي ديك التشيشه اللي كاين اللي كيقول لها التشيشه وكاين اللي كيقول لها البلبوله. هي مصايبه بهاد الطريقة مكرمة في الشمس. ها هي مزيانه البنات اللي فيه الرواح والكحبه وداك الشيء كترقد في. المهم هي عندها واحد الطريقة ديالها، من بعد ان شاء الله حتى الصيف نشاركها معاكم. هي كدير غير من الصيف للصيف، هادي كتصايب الصيف باش كيوجدوها لوقت البرد، فهمتي؟ مزيانه هذه البنات ان شاء الله. ها هي باش تعرفوها. ها هي يعني صار ضروري خصك تعمليها في الماء سخون، في الماء سخون باش كتذوب، دابا انا خصني دابا يعني مرة نقلب وندير لها هكا ونمعسها، يعني نبرك عليها باش هي اصلا ما غادي تغلي، غادا تدار غادا تحل. هي كدار في الماء، كترقد في الماء سخون وكتخليوها بما كيوجد لكم الدجاج وداك الشيء. انا لما ما درتهاش مع ما كانش بالي غنديرها الصراحة، وقلت انا نشاركها معاكم. والبنات اللي عرفها يحط لي في التعاليق شنو هي، لا عرفتوها راه كاين ناس كاين ناس اللي عارفين ليها. المهم ها هي شتيها، ها هي باقا قاصحة، ها هي باقا قاصحة. كاين اللي المهم هي كدير في الماء كتذوب، في الماء سخون كتذوب. انا مزروبه وقلت راه نشاركها معاكم. المهم نتوما البنات غندير غير شوية ديال الابزار، غندير لها غير شوية ديال الابزار صافي بركة عليها. غنزيد واحد الضامه ديال الدجاج، كتجي زوينة البنات. ها انتم. المهم البنات ها هي وجدات الصوبه ديالنا، شوفوا كيفاش جات. بس مزيونه البنات. حقا ندير لها الملحة، نزيد شوية د الملحة. هادوك البخيلات ديال الدجاج هما درتهم يسخنوا. البنات صافي هي وجدات. بسم الله. بسم الله. شوفوا اللوين ديالها كيفاش كيجي، خيزو كيعطي هذاك اللون. المهم هانتوما معايا. خيرات ديال الدجاج غادي نحطهم ونجبدهم. انا البنات كيعجبني ناكل كرافس، نحط كرافس. راه هكا قطعتو ودرتو، يعني حيدتو من عندي من الغرسه، عملتو هكاك. المهم هانتوما البنات غندير لها غير شوية د الحامض. الابزار، الدجاج ديالنا نضربو به شوية د الكمون. شوية د الكمون حتى هو كنديرو ليه شوية د الحامض. راه اصلا قطعتو وعصرتو بجوج. المهم.